جلست والخوف بعينيها تتأمل فنجان المقلوب. قالت يا ولدي لا تحزن، قالت يا ولدي لا تحزن، فالحب عليك هو المكتوب يا ولدي، الحب عليك هو المكتوب يا ولدي، الحب عليك هو المكتوب، الحب عليك، الحب أنا كل شيء في حياتي اختيار، هو مني اللي كل شيء نعمله بحب وكل شيء نعمله بصدق، ولو انه مثلا نعرف اللي الشيء ذاك ما عنده وين يوصلني وممكن ما فيهش مستقبل ما فيه حد شيء. انا وقت بديت كارييري كدونسور الناس الكل قاعدين يقولوا لي يا ودي برا مشي خدم خدمه تبركا، ورا مشي اقرا اعمل حاجه. بديت كارييري كممثل الناس الكل قالوا لي ما فيهاش خدمه، حاجه نحبها نعملها ونجم ندافع عليها ونواصل على حياتي كل ما عنديش حسابات معها. باهي، ومن تبارك الله الريبرتوار الكبير الكل نتاع الفنان عبد الحليم حافظ، علاش اخترت الاغنيه هذه بالذات؟ والله عندي ما نعرفش كيكه، انا صغير كي نسمعها تمسني طول، على خاطر عبد الحليم حافظ في غنية سيرتو هذية تتحلم كأنك تتفرج في فيلم، تشوف تصور جلست والخوف في عينيها، وذكرني زادة أنا نقول خاطر سامحني شاد لي تراك بمي عندها غزرة ليا وعندها حن هكا تسيبهولي، ودنيا نحس كأنه عبد الحليم غنى على أمي ولا غنى على العباد، ومام طون فيها الحب المفقود وفيها حاجات اللي أنت وقتها صغير حاجات ماذا بيظهرولك بعيد وما توصلهمش وتحلم بهم، وفما حاجات راه ما تتفسرش علاش فما لحن ولا صوت ولا. عبد الحليم زاد حساس ياسر وتحسه هكا يسخفك في تصويرته، في مش يسخفك معنى تسخف عليه، هكا يعديلك نوع من الحن ويعديلك نوع من الدفاء. الغنية ذي التوى الفريق قارئة فنجان التوى نحطها حتى كي نبدأ قاعد وحدي، والله حتى قبل بعد ساعات المسرحية تفرغ نقعد وحدي في الكونسنتراسيون بتاعي نحط قارئة الفنجان. طلع حساس ولايت حزين وفون جسوي تريست، يقول هو اللي يشوفه يقول وهو ذاك هو راه شخصية الممثل والفنان ديما يعني يحب يضحك العباد ويوصل لهم الضحكة ويتمتع بالعباد انها تخرج فرهدة بالضحك، مي هو اوفون تريست. ناخذ شخصية الكلون كله مكياج وكذا فهمتني، ويحاول باش يهرج ويضحك وكذا، بعد كي نحي الماسك هذاك والمكياج هذاك تحس في بريق العينين نتاعو انه حزين، وهذا هو الارتيست وهذا هو الفنان الصحيح اللي يخدم في خدمته. يقولك شمعة تذوي على ناس الاخرين. وانا هديت العبد اللي في مناسبة زواجه تابلو عملته مرتي، يعني رسمه. نقول انا بربي برشا معجبات هكا. لا تابلو نتاع كلون. المعجبات قول لهم امسح مات. اسمع سيدك لا فضلك، كل حاجة في بلاستها، معجبات معجبين بخدمتي بفني بتتر بمسرحياتي بأفلامي، خذيت مرأة حبيتها وحبتني زادة حتى عرسي عرسته بحب، المرأة اللي خذيتها هي هزتني للعرس مش العرس هزني للمرأة، على عكس برشا عباد معناها يقولوا لي لازمك تعرس يدبر مرأة، وانا كي لقيت مرأة لقيت فيها الوصفات اللي نحبهم وعبد نجم خم معاهم ونفكر نبعد معاها لبعيد، عرست به وخذيته بور لا في بور لو بيان اي بور لو موفي كل ما بعد ان شاء الله بالهنا سيدي وان شاء الله بالرفاه والبنين. الاغنيه الثانيه اللي باش نسمعوها نادر ربما من بعد انت تعاوننا فيها شويه. Ne me quitte pas, il faut oublier tout, peut s'oublier qui s'enfuit déjà. Oubliez le temps des malentendus et le temps perdu à savoir comment. Oubliez ces heures qui tuaient parfois à coups de. لو تسمح تنقصنا شويه ولو انها اغنيه تقتل اغنيه بغيل، اما نحب نسمعها شويه بصوت نادر ولطفي ما بين حضرت روحك وحضرت انا مش حافظها نسمعها انا هو قالك كابيلا ميساج تنجم تغنيوها مع بعضكم اي ميساج تنتبعونا. Ne me quitte pas, il faut oublier, tout peut s'oublier, qui s'enfuit déjà. Oubliez le temps des malentendus, le temps perdu, à savoir comment. Oubliez ces heures qui tuaient parfois
à coup de pourquoi le cœur du bonheur ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas. Moi, je t'offrirai des perles de pluie venues de pays où il ne pleut pas. Les almataires jusqu'après ma mort pour couvrir ton corps doré de lumière. J'offrirai un domaine où l'amour sera roi, où l'amour sera loi, où tu seras reine. Ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas. Merci. Bravo. Mais je contrôle ça, ne me quitte pas, ou alors je retarde ça. ما كنت با غنية ساعة حتى كي تسمعها كيكة حلوة ياسر، لكن أنا بصراحة باش نحكي معناها التو عمري 39 سنة كليت برشا بونوات حبيت كل ما ناكل بونو ونحن سميناها يبلع الكابل في الحومة، كل ما نبلع الكابل ناكل بونو مع البنية حبيت نحط الغنية ذي نقعد بالليامات بالليامات نسمع فيها وكاو باهي والغنية اللي بصراحة معناها باش نقول لك عندي معها علاقة هكا فلسفية ورومانتيك ونوستالجيك، كل ما ناكل بونو نحط الغنية اسمع لطفي يسير على الرجال هذاك نجم نقول لك الأغنية الموالية لازنافور لي دو جيتار علاش اخترتها؟ خلينا نسمع منها شوية.